اللهم اجعلنا من المقدمين لديك، المقدمين كلما يقربنا زلفى إليك. سبحانك نستغفرك ونستعينك ونتوكل عليك، ونصلي ونسلم على خير خلق الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. نستأنف في هذا اليوم إن شاء الله تعالى المجلس الثامن من مجالس مهارات التحليل النحوي. أذكركم سريعا ما كنا قد انتهينا إليه، وسنبدأ اليوم مرحلة جديدة إن شاء الله تعالى، أو مهارة جديدة من المرحلة الأولى. فكنا قلت لكم أن هذه الفكرة، فكرة تحليل النحو، تعتمد على تفكيك التراكيب إلى كلمات، فهذه التفكيك مهارة مستمرة. ثم تحديد نوع الكلمة من حيث الاسمية والفعلية والحرفية. ثم بدأنا بتدقيق الحرف، وقلنا إن الجواب فيه عن 3 أسئلة غيره. بس طيب هذا بس ما مسك في هذا من جديد. قلنا إن الجواب يكون عن 3 أسئلة بالنسبة إلى الحرف، وهو: ما معنى الحرف؟ هل له عمل؟ إن كان له عمل فما هو؟ انتهينا من هذه المسألة، ونبدأ اليوم إن شاء الله تعالى في مسألة تدقيق الفعل. سأبدأ الشرح، أرجو التركيز معي، وستأتيكم الأوراق مكتوبة إن شاء الله تعالى. هذا اليوم نتحدث عن الفعل. الفعل طبعا أنا أفترض أنك وصلت إلى أن نوع الكلمة فعل. الآن مرحلة أخرى، وهو تدقيق هذا الفعل. قلنا بالنسبة إلى الحرف لا بد أن يكون في ذهنك جواب عن 3 أسئلة. بالنسبة إلى الفعل لا بد أن يكون لديك معرفة بجواب 4 أسئلة حول كل فعل. ومن الأسباب الرئيسة في صعوبة النحو عند كثير من طلاب العلم أنه ليس لديه هذه البنية اللي سميتها البنية العلمية القبلية، يعني قبل أن نبدأ في تحليل التراكيب لابد من هذه المرحلة. هذه المرحلة التي نحن على وشك الانتهاء منها هي المرحلة التي فيها الحفظ. بعد ذلك ليس عندنا شيء يحفظ في النحو، وإنما المسألة مسألة فهم لا غير. لذلك لاحظوا معي أن كل ما تحفظه في الحروف هو جواب عن 3 أسئلة، وكل ما تحفظه في الأفعال هو جواب عن 4 أسئلة. إلا أن هذه الأسئلة ال4، عندنا السؤال الأول: في كل فعل ما نوعه من حيث التمام والنقص؟ وهذه مسألة مهمة جدا لا بد من تحريرها. كيف يكون الفعل تاما وناقصا أو ناقصا؟ السؤال الثاني: ما نوعه؟ هذا سهل، وللأسف الشديد هذا السؤال الثاني هو السائد، اللي هو ما نوعه من حيث المضي والمضارعة والأمر. لكن قبله سؤال مهم هنا من حيث التمام والنقص: ما نوعه من حيث الزمن؟ يعني نستطيع أن نقول الزمن اللي هو المضي والمضارعة والأمر. وبعدين السؤال الثالث: ما نوعه من حيث، طبعا هذه الأشياء ستأتيكم مكتوبة، أريد فهمها فقط، من حيث البناء للفاعل أو البناء للمفعول. لا بد أن تكون هذه الأمور
أو للمفعول. الأمور هذه لابد أن تكون في غاية الوضوح. ثم عندنا السؤال الرابع: ما نوعه من حيث الإعراب والبناء؟ إن لم يكن لديك إجابة مفصلة وواضحة وجلية عن هذه الأسئلة الأربعة قبل أن تبدأ في الإعراب ومسألة النحو، سيكون عندك خلل دون شك بمقدار الخلل في الإجابة عن هذه الأسئلة. عندنا السؤال الأول والسؤال الرابع يتفرع عن كل واحد منهما سؤال، إذن ستصبح الأسئلة على سبيل الإجمال 4 ولكنها على سبيل التفصيل 6، لأننا سنفرع عن هذا السؤال فنقول ما نوعه من حيث التمام والنقص، ثم نقول إن كان تاما فما نوعه من حيث التعدي واللزوم. إذن مسألة التعدي واللزوم هي صفات لا علاقة لها بماذا؟ بالنقص، وإنما هي فرع على التمام. ثم نفرع هنا سؤال نقول إن كان الفعل معربا فما علامة إعرابه؟ إن كان معربا فما علامة إعرابه؟ الجواب عن هذه الأسئلة 6 تفصيلا هو كل ما تحتاج إليه من أجل إتقان باب الفعل إن شاء الله تعالى. إذن عندنا 3 أسئلة على الحرف، و4 أسئلة من أجل تدقيق الفعل، 4 إجمالا، و2 منها يتفرع عنهما سؤالان تفصيليان، صارت 6. سنبدأ الآن إن شاء الله تعالى في الحديث عن السؤال الأول، وهو ما نوعه من حيث التمام والنقص، وكيف يمكن أن يكون الفعل ناقص. وبقية الأسئلة يأتي الجواب عنها تباعا إن شاء الله تعالى. شوفوا يا إخوان، التمام والنقص من المسائل يعني التي دار فيها خلاف واسع، ولن أخوض كما هي، يعني بنينا هذا الدرس على عدم الخوض في المسائل الخلافية، إلا أنه دار خلاف كبير حول مفهوم التمام والنقص بين العلماء، وحتى يعني ابن مالك وهو يعد من متأخري النحاة يعني رد قول كثير من النحاة، وقال والرد عليه من 10 أوجه، قال في شرح التسهيل، فصل ذلك تفصيلا طويلا، ولكن أنا أقرب لكم المسألة إن شاء الله تعالى. الفعل عموما ينقسم عند العلماء، ولا خلاف في هذه القسمة في إجمالها، ينقسم إلى فعل تام وإلى فعل ناقص. وهذا الفعل الناقص جمعوا فيه مجموعتين من الأفعال. المجموعة الأولى سموها باب كان وأخواتها، والمجموعة الثانية أسميها لكم أنا كاد وأخواتها من باب تقريب المسألة، من أجل المشاكلة اللفظية بين كاد وكان. إذا صارت الأفعال الناقصة هي كان وأخواتها وكاد وأخواتها، التي تسمى في كتب أهل العلم أفعال الرجاء والمقاربة والشروع. جمعوا هنا مجموعة من الأفعال، جعلوا كان ككبيرة المجموعة أما للباب، وهنا 3 أفعال، وهنا مجموعة من الأفعال، هذه هي التي تحفظ، وبقية الأفعال قالوا هي ماذا؟ تامة. السؤال الآن ما مفهوم التمام والنقص؟ قالوا الفعل التام هو الذي يدل على حدث في زمن، والدلالة على الحدث مقصودة، مثل سمع، ومثل تكلم، ومثل فهم، ومثل استوعب، ومثل قرأ وحفظ إلى آخره. هذه تدل على حدث وتدل على زمن. لذلك الدلالة هنا نظروا إلى الدلالة على أنها ماذا؟ على أنها تامة.
لكن في كان وأخواتها وكاد وأخواتها. وسأضرب مثال على كان هنا من أجل فهم النقص. إذا قلت كان محمد نائما فقالوا إن كان هذه ناقصة، ثم اختلفوا في العبارة عن مفهوم هذا النقص، فمنهم من قال، وابن مالك يذهب هذا المذهب، فقال هي ناقصة لأنها لا تكتفي من حيث الدلالة بمرفوعها. قال معنى النقص أنها لا تكتفي بمرفوعها. ذهب ابن جني والفارسي شيخه ومجموعة مدقق النحاة قالوا هي ناقصة لأنه ليس فيها دلالة على حدث مقصود، وإنما دلالتها زمنية. لذلك الحدث هو موجود هنا الذي هو النوم في الخبر، وكان دلالتها ماذا؟ زمنية فقط، تدل على أن هذا الحدث كان في الزمن السابق. فقالوا نقصها هو في نقص دلالتها. طبعا ابن مالك اعترض على هذا وقال كيف ما فيه دلالة على حدث؟ هناك حدث وهو الكون اللي هو المضي اللي هو السبق. الحقيقة أنا أكاد أجزم لكم بأن الخلاف في هذه المسألة خلاف شكلي، وأنه لا يمكن يعني مع تتبع المسألة وجود فاصل بين فهم ابن مالك ومن معه وبين فهم ابن جني وشيخه الفارسي ومن معه. فأنا أقول لكم إن المراد بالنقص هنا هو أن كان مفتقرة إلى غيرها في اكتمال الدلالة، لاكتمال يعني نعم فيها جزء من الدلالة على الحدث ولكن ليس الحدث ماذا؟ كاملا، فهي هنا تدل على مضي الحدث. لذلك قالوا هي أفعال ناقصة. طيب ما الذي يترتب على هذا الكلام على مفهوم النقص؟ يترتب عليه هو أنك فيما بعد ستعرف أنها لا تستحق فاعل. لذلك الأفعال التامة هي تسند إلى فاعل، لكن الأفعال الناقصة سيكون لها اسم وخبر وليس فاعل ومفعول به. لذلك هذه المسألة في غاية الأهمية. طيب بالنسبة إلى كاد وأخواتها ما معنى النقص فيها؟ قالوا فعل الرجاء الأشهر هو عسى، وفعل المقاربة الأشهر هو كاد، وفعل الشروع الأشهر هو أنشأ. طيب لماذا كانت هذه الأفعال ناقصة؟ قالوا لأنها لا تدل على الحدث، وإنما الرجاء يدل على رجائه، يعني تمني وقوعه، مع مراعاة الفرق بين التمني والرجاء. لذلك حين تقول عسى الله أن يرحمنا فهي تدل على طلب الحدث. الحدث المطلوب هو ماذا؟ هو رحمة الله تعالى. أما عسى فهي تدل على رجاء هذا الحدث، إذن هي عنصر مكمل على الحدث. طيب إذا قلت كاد المطر ينزل فأنا أتحدث عن حدث ماذا؟ النزول، نزول المطر. وكاد حديث عن قرب وقوعه، عن قرب وقوعه. إذن هذا هو معنى النقص، وهو أنها تجري أو تضيف معنى، تضيف معنى يعني تفصيلي على معنى الحدث. فإذا قلت شرع المطر ينزل فالحدث الذي وقع هو ماذا؟ نزول المطر. طيب شرع ما فائدتها؟ هي الدلالة على أن الحدث في بداياته، في بداياته شرع الآن. وهذا هو معنى النقص. وكثير من المسائل الخلافية بين أهل العلم حين تدقق نجد أن الخلاف فيها يكاد يكون، لا سيما في النحو، يكاد يكون شكليا ومن جهة النظر. لذلك هذه الأفعال ناقصة. طيب سنركز على الأقل وهو الأفعال الناقصة، ونترك الأكثر وهو معظم الأفعال وهو الأفعال التامة، لأن هذه تفهم فهما، ولكن نريد أن تحفظ هذه الأفعال بحيث إذا مر بك الفعل تستطيع أن تحكم عليه بأنه تام أو ناقص. ما الذي يترتب على ذلك؟ يترتب على ذلك أنك تعرف أن الفعل الناقص لا يطلب فاعلا ومفعولا، وإنما يطلب اسما مرفوعا
وخبرا ماذا؟ منصوبا. لذلك حين تقرأ كان الله غفورا مع وجود هذه المعلومة في ذهنك ستقول وظيفة كان فعل ناقص، ولفظ الجلالة اسم كان مرفوع، وغفورا خبر كان ماذا؟ منصوب. إذن هذه الخلاصة بعد ما تعرف الأفعال الناقصة هو أن تعرف ما الذي تطلبه، أنها تطلب اسم مرفوع وخبر وليس لها ماذا؟ وليس لها فاعل، في حين أن الفعل التام هو يطلب فاعل قطعا، لا بد له من فاعل، ثم بعد ذلك قد يكون له مفعول وربما لا يكون له مفعول، كما سنرى في التفصيل الذي بعد قليل إن شاء الله تعالى. إذا لاحظوا معي أن منهج الفكر الإسلامي قلص جانب الحفظ، لذلك يحفظ الأقل ويترك ما عداه. لذلك الذي سيحفظ في الأفعال بعد هذه القسمة أن تعرف أن الأفعال ناقصة وتامة، هو أن تعرف الأفعال الناقصة وتقول ما عداها فهو ماذا؟ فهو تام. النحو لم يغفل الجانب المعنوي، لذلك لا يجوز كل ما رأيت أنشأ أن تقول هي فعل شروع. لذلك حين أقول أنشأت قصيدة، هل هذا شروع؟ ليس شروعا. لذلك لا يجوز إغفال المعاني النحوية. ولكن حين نقول شرع الأستاذ في شرح الدرس، فهي الآن تدل على بداية وقوع الفعل. لكن حين نقول شرع الله لنا دينا حكيما، فإن شرع هنا ليست من الأفعال الدالة على الشروع في الفعل الذي هو يتحدث عن الفترة الزمن الأول من وقوع الفعل. لذلك لا تغفل هذه المعاني. يعني حتى لا نطيل بالكتابة سنوزع عليكم هذه الأوراق مكتوبة فيها الأفعال. نعم. نعم. جزاك الله خير. هل المقصود بالتمام والنقص الدلالة تكون تامة أو الدلالة تكون ناقصة؟ نعم، هو هذا المراد، على وجود خلاف يعني فيه. آخر كلمة قلت اللي شرع المدرس أو أنشأ. نعم. هل تدل على بدايات الفعل؟ يعني إذا قلت الآن أنشأ المطر ينزل، إذن المراد بأنشأ هو الآن في حدث وهو نزول المطر. طيب أنشأ ماذا أضافت على الجملة في فهمك؟ على أنك تتحدث عن بداية نزول المطر. أنشأ يعني بدأ تحدث عن البدايات. طيب لو قلت أنشأت الدولة يعني مبنى كذا، مبنى الجامعة، أو أنشأت مسجدا في حي كذا، هل المراد بأنشأ هنا البدايات؟ إذن هو فعل تام. أنشأ الثاني تام. شرع الله الدين لعباده، هذا فعل تام. أيوة. لكن إذا قلت شرع الأستاذ يشرح الدرس، بداية. هذه البداية. لذلك لا تغفل هذه المسألة. مسألة لو لاحظنا الصفحة الأولى طبعا فيها هذه القسمة. طبعا الصفحة الأولى فيها المهارات السابقة اللي احنا الآن في المرحلة الأولى، وهي معرفة الكلمات. المهارة الأولى تحديد نوع الكلمة بناء بعد التفكيك. المهارة الثانية تدقيق الحرف، كان في 3 أسئلة. المهارة الثالثة تدقيق الفعل، في 4 أسئلة أصلية، وعندنا سؤالان فرعيان. لاحظوا معي في صفحة رقم 2 الفعل ينقسم إلى تام وناقص، وسوف نتحدث عن التام بعد قليل. خلونا في الجزء اللي فيه الناقص. قلنا كان وأخواتها وكاد وأخواتها. افتحوا على الصفحة 3. كاد وأخواتها فقط هي اللي ينطبق عليها مسألة المعاني اللي ممكن تأتي كذا وممكن. لا، وأيضا كان كما سنتحدث الآن لو فتحتم على صفحة 3 اللي هي تفصيل الأفعال ماذا؟
الناقصة، تفصيل الأفعال الناقصة. لاحظوا معي أن قسمناها إلى قسمين: كان وأخواتها وكاد وأخواتها. يعني نركز الحديث الآن عن الأفعال الناقصة حتى تفهم تماما، بحيث ما يكون فيها أي إشكال. يعني لو خرجنا في هذا الدرس فقط باستيعاب معنى التمام والنقص فهذا مكسب كبير، مكسب كبير. لاحظوا معي الجزء الأول وهو كان وأخواتها. نركز الحديث هنا عن كان وأخواتها. قسمنا هذه الأفعال، احنا عرفنا الآن أنها أفعال ناقصة، ومعنى النقص فيما بعد بالنسبة للتركيب. كيف أستفيد من هذه المعلومة فيما بعد حين أبدأ مرحلة التراكيب؟ إن كان ليس لها فاعل وليس لها مفعول، وإنما لها اسم وخبر، لأن دلالتها ناقصة. هذه الأفعال اللي كان وأخواتها، ولاحظوا معي إن حين نتحدث عن 20 كلمة سنحفظها، بقية الأفعال نتحدث عن آلاف الأفعال، هذه لن تحفظ، خلاص أفعال تامة نتعامل معها بقاعدة واحدة. كان وأخواتها قسمها العلماء إلى قسمين. القسم الأول ما يعمل دون شرط، يعني يكون له اسم وخبر دون وجود شرط. والقسم الثاني ما يعمل بشرط. نشوف ما يعمل دون شرط 8 أفعال: كان، أصبح، أضحى، ظل، أمسى، بات، صار، ليس. نريد أن نتفهم معاني هذه الأفعال الناقصة حتى لا نقع في الخلط بين الفعل التام منها والفعل الناقص. بالنسبة لكان فهي كان الزمنية التي تدل على ماذا؟ تدل على المضي. فإذا قلت كان فلان مجتهدا تحقق فيها معنى النقص ولا ما تحقق؟ تحقق. طيب إذا كانت كان بمعنى وجد أو حصل، في قولكم ما شاء الله كان، هل هي ناقصة؟ تدل على الزمن الماضي؟ إذا كان في قولي ما شاء الله كان بمعنى ما شاء الله وقع، أو بمعنى ما شاء الله حصل، أو بمعنى ما شاء الله وجد، كان هنا ليست ناقصة، وإنما هي فعل ماذا؟ فعل تام. إذا مسألة النحو ليست مسألة شكلية، كل ما رأيت كان وحدة تصريفاتها أقول فعل ناقص. لا بد أن يكون معنى النقص حاضر في ذهنك، وهو أنها جاءت لإجراء تعديل على حدث. فإذا قلت كان فلان يواظب على الرياضة، فالحديث هو عن المواظبة على الرياضة، وكان هنا أجرى التعديل، وهو إشعار السامع بأن هذا الحدث في الماضي ولا وجود له الآن. كان إذا خرجت عن هذا الحد فإنها تعود إلى أصلها، وهو الفعل ماذا؟ التام. لذلك في قول الله تعالى فإن كان ذو عسرة، هل هي بمعنى الزمن الماضي ولا بمعنى فإن وجد؟ فإن وجد ذو عسرة. إذا كان هذه الآن كان تامة في قول الله تعالى فإن كان ذو عسرة، لأن كان هنا لم تأتي لإجراء تعديل على تعبير عن حدث آخر. هذا واضح؟ لذلك كان هنا تكون ناقصة على هذا الحد. نشوف أصبح وأضحى وأمسى وصار. نجد هذه الأفعال تكون ناقصة لأن فيها دلالة على التحول من حال إلى حال. فحين أقول صار الماء ثلجا، فإن هذه تؤدي معنى تجمد الماء، أليس كذلك؟ تؤدي معنى تجمد الماء. طيب صار ما فائدتها في قولي صار الماء ثلجا؟ هو التعبير عن التحول، لذلك هي مرتبطة بالنقص في حدود هذا المعنى. طيب أصبح الآن،
إذا كانت تدل على التحول، إذا كانت تدل على التحول فهي ناقصة. نقول فلان، تقول والله أنا أذكر فلان وهو في المرحلة الابتدائية وقابلته اليوم ما شاء الله أصبح رجلا. أصبح يعني قابلته في الصباح؟ تقصد أنه في الصباح؟ إذن أصبح تكون ناقصة حين تدل على هذا المعنى، وهو معنى ماذا؟ التحول. لكن إذا قلت الصباح قلت أصبحنا وأصبح الملك لله، يعني دخلنا في وقت الصباح، هذه تامة ولا ناقصة؟ تامة، تدل على أصبح يعني دخل في وقت الصباح. لكن ما شاء الله أصبح رجلا، هذه تدل، هذه ناقصة، لأن فائدة أصبح هنا لا تدل على حدثها الحقيقي وهو الدخول في الصباح، وإنما تدل على معنى صار، تدل على معنى صار. تقول ما شاء الله أصبح رجلا، تقصد صار رجلا، مثل أضحى رجلا، مثل أمسى رجلا، بهذا الشكل. طيب لاحظوا معي، ظل طبعا، وحين نتحدث عن بات فالحديث نفسه وهو مسألة التحول. لكن إذا قلنا سافر فلان ثم توقف في كذا وبات في الرياض، بمعنى المبيت، الفعل تام، ومعنى المبيت معنى تام. طيب حين نتحدث عن ظل فإننا نتحدث عن استمرار الحدث، عن استمرار الحدث، فنقول ظل المطر منهمرا. إذن الآن الحدث هو انهمار المطر. طيب ظل تدل على استمراره، لذلك هي ناقصة من هذا الجانب. طيب إذا قلت بات المطر منهمرا فهي تدل أيضا على ماذا؟ على معنى الاستمرار، فهي ناقصة من هذا الجانب. بالنسبة لصار وليس فالأمر فيها واضح، لأن صار هي فعل التحول وليس هي فعل النفي كما ترون. إذن هنا المعنى مهم جدا، مهم جدا في معرفة هذا النقص. يعني أصبح وأضحى وأمسى وصار نعم، كلها للتحول. ظل وبات الاستمرار، وليس للنفي، لنفي الحدث. لذلك والحقيقة ليس فيها حدث. حين تقول ليس فلان حاضرا فالحدث هو الحضور، وليس لنفيه. طيب ما يعمل بشرط، هذه مهمة يا إخوان. ما يعمل بشرط قسمها العلماء إلى قسمين. قالوا ما يعمل بشرط تقدم نفي أو ما في معناه، وهي عندنا زال وفتئ وبرح وانفك. هذه الأربعة، شوفوا زال هي أصل الباب، فتئ وبرح وانفك كلها بمعنى ماذا؟ كلها بمعنى زال. طيب زال الآن ما معناها؟ زال الشيء بمعنى انتفى، خلاص، زال الشيء بمعنى انتفى. إذن هذه الأفعال تدل على ماذا؟ تدل على النفي. ممتاز. طيب إذا قلت ما زال المطر منهمرا تدل على الاستمرار. طيب كيف تدل على الاستمرار مع أن زال يدل على النفي؟ قالوا تدل على الاستمرار إذا سبقت بماذا؟ إذا سبقت بنفي، لأن نفي النفي إثبات، لأن نفي النفي إثبات. لذلك حتى تؤدي معناها الذي هو تمام لابد أن تسبق بهذا النفي لتدل على الاستمرار. لكن لو قلت الحمد لله جانا مطر وزال الغبار، ناقصة؟ تامة. إذا متى تكون زال وفتئ وبرح وانفك ناقصة؟ حين تسبق بنفي، لأنها هي في نفسها نافية. فإذا سبقت بنفي صارت تدل على ماذا؟ تدل على الاستمرار. فقلنا لابد أن تسبق بنفي. فإذا قلت ما زال، ما فتئ، ما برح، ما انفك، فإنها تدل على هذا المعنى. لذلك هذا التركيب يصبح يدل على ماذا؟ يدل على الاستمرار. طبعا اشترطنا أن تسبق بنفي ما زال، ما يزال، أو تسبق بما في معنى النفي. طبعا لن يزال فيها معنى النفي، أو تسبق بما في معناه.
ما في معنى. الذي في معنى النفي هو النهي، كأن تقول لا تزل مجتهدا. معنى النهي يؤدي معنى النفي أو معنى الدعاء. معنى الدعاء بماذا؟ عندنا لا التي تسمى لا الدعائية. فأنت الآن إذا أردت أن تعبر عن النفي فتقول يا فلان ما زلت مجتهدا، هذا تعبير عن ماذا؟ إذا كنت تريد أن تدعو له بالاستمرار ما تقول ما زلت، تقول يا فلان لا زلت مجتهدا. خلاص نفهم من هذا أنك تريد أن تدعو له، تقول لا زلت مجتهدا ولا زالت نعم الله عليك سابغة. هذا شوف، لاحظ الفرق بين ما زالت نعم الله عليك سابغة وبين لا زالت. لا، هذه فيها معنى ماذا؟ الدعاء. لذلك ذو الرمة يخاطب الأرض التي كانت فيها مي فيقول ولا زال منهلا بجرعائك القطر، يعني يقول لا زالت هذه البقعة التي سكنت فيها لا زالت مرحومة ممطورة مغاثة. لذلك هذا هو الحديث عن هذه الأفعال الأربعة. لذلك في قول الله تعالى ولا يزالون مختلفين، الفعل ناقص، إذا تعرف مباشرة أنها في حاجة إلى اسم وخبر وليس لها فاعل وماذا؟ ومفعول. عندنا الفعل الأخير من الأفعال كان وأخواتها وهو دام. قالوا دام هذه يجب أن تسبق بما. طيب هنا تسبق بما وهنا تسبق بما، لماذا لم نجعل دام مع هذه؟ نقول لا، لأن ما التي هنا نافية، أما ما التي هنا فهي مصدرية ظرفية. لذلك في قول الله تعالى وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا، لا يمكن أن أجعل ما هنا نافية، لأن المراد وأوصاني بالصلاة مدة دوامي حيا. لاحظوا معي ما هذه فسرناها بماذا؟ بمدة. مدة ظرف زمان ولا لا؟ ظرف زمان. لذلك سميناها ماذا؟ ظرفية. ولأن أولنا الفعل معها بالمصدر سميناها ماذا؟ مصدرية. لذلك ما دمت حيا أي مدة دوامي حيا. ولا تأتي دام إلا مسبوقة بماذا؟ مسبوقة بما. هذه المعلومة تيسر لك فيما بعد الإعراب. لذلك تقول ما مصدرية ظرفية، ودام فعل ناقص، والتاء اسم دام، وحيا خبر دام. هذا هو الجزء الأول من الأفعال الناقصة، وهو ماذا؟ وهو كان وأخواتها. لاحظوا معي أننا نتحدث هنا عن كم فعل؟ 13 فعلا لا غير، اللي بنتحدث عنها ونتأمل معانيها وننتبه لها. وسيأتينا بعد قليل 10 أفعال أو 13 فعلا أيضا. ثم بعد ذلك نقول وما عدا ذلك فهو ماذا؟ فهو تام. وما عدا ذلك فهو تام. هذا واضح يا أخوان؟ اللي عنده سؤال في هذا قبل ما ننتقل للحديث عن كاد وأخواتها يتفضل. تفضل. مثال على النهي حين تنهى، أنا قلت قبل قليل حين تقول لا تزل مواظبا على الحضور، فهذه فيها توجه النهي وهو يشمل معنى ماذا؟ النفي. لذلك يقولون لا بد أن يتقدمها نفي أو ما في معنى. الذي في معنى النفي الذي أمران، إما النهي أو لا الدعائية. نعم. يقول الله عز وجل وكان الله عليما حكيما. نعم. أنا تحدثت في مرحلة متقدمة من هذا الدرس وقلت إن كثير من أعراف النحو حين تجري على الله تعالى فإنها تختلف. لذلك عندنا قيود في النحو فيما يخص إجراء القواعد النحوية على الله سبحانه وتعالى. لذلك القواعد النحوية موضوعة عند إجرائها على المخلوقين. لذلك حين يقولون مثلا الفرق بين الحديث عن اسم الفاعل وعن الفعل،
أنك حين تعبر بالفعل فيدل على حدوث الفعل. لذلك حين تقول محمد يواظب على الرياضة، فيواظب على الرياضة هذه تدل على التجدد، إنه كل يوم يجد عنده فعل جديد، التجدد والحدوث. التجدد والحدوث لا تجوز على أفعال الله تعالى، وإنما أفعاله ثابتة جل وعلا. لذلك أيضا نتحدث في كان، فنقول إن كان تدل على مضي الفعل. أما كان في حق الله تعالى فإنها أزلية، كان في حق الله تعالى أزلية. وهذا ليس الموضع الوحيد الذي يتغير فيه العرف النحوي حين يجري على الله سبحانه وتعالى، وقد كررت هذا غير مرة، فقلت حين نقول لا ناهية حين تكون من الله تعالى إلينا فيقول لا تجسسوا، لا يجوز أن تكون ناهية حين نقول لا تؤاخذنا، وإنما تكون دعائية، لأن الله سبحانه وتعالى لا ينهى. فهذه القيود التي توضع على النحو هي قيود من أجل تناسب القاعدة النحوية مع ما ينبغي ويليق بجلاله وعظمته سبحانه وتعالى. في أسئلة أخرى؟ طيب، ننتقل إلى الأفعال الأخرى، وهي أفعال كاد وأخواتها، يعني ليس فيها كثير من الحديث، ولكن نكتبها أمامكم ونبين معنى النقص. إذن الآن هل النقص في هذه الألفاظ مطلقا ولا مرتبط بمعنى معين؟ مرتبط بمعنى معين لا بد من تحققه، لا بد من تحققه، وإذا اختلف ذاك المعنى فإن الفعل يعود إلى تمامه، يعود إلى تمامه. لاحظوا معي كاد وأخواتها اللي هو الجزء الثاني من الأفعال الناقصة، يسميها العلماء في كتب اللغة أفعال الرجاء والمقاربة والشروع. عندنا فعل الرجاء الأشهر هو ماذا؟ عسى، ومثله أيضا ماذا؟ مثله أيضا حرى، ومثله أيضا ماذا؟ اخلونك. شوفوا حرى هذه فعل عجيب. لذلك عندنا هنا في المنطقة إيش نعبر عن الانتظار؟ إذا تبغى تقول بنتظرك تقول بتحرك ولا بحتريك؟ إذا نحتريك وأتحرك هذه ليس فيها فقط معنى الانتظار، هو فيها أيضا معنى ليش؟ رجاء عودتك، فيها معنى رجاء عودتك. لذلك حين تقول حرى أو تحرى بهذا الشكل. عندنا هذه ثلاثة أفعال تدل على الرجاء. عندنا الأفعال التي تدل على مقاربة وقوع الفعل، ليس وقوعه وإنما مقاربته، وهو ماذا؟ كاد وكرب، ما هو كرب، كاد وكرب وأوشك، أوشك. لذلك حين تقول أوشك المطر أن ينزل، هل نزل المطر؟ لا، لكنه أوشك، هي اقترب. ثم بعد ذلك عندنا أفعال الشروع. طبعا هذه ليس فيها حديث، الرجاء والمقاربة ليس فيها حديث، لكن أريد أن أحدثكم عن معنى الشروع. المراد بالشروع هو بدايات الحدث، البدايات الأولى للحدث. هذه يعبر عنها بأفعال عديدة، منها أنشأ وشرع وطفق، طفق مسحا، وعندنا جعل، وعندنا أخذ، وعندنا قام، ويمكن أن يعبر بغيرها، لكن هذه أشهرها. طيب، الآن عندنا مثل قام، كيف تكون فعل شروع؟ أنا إذا قلت قام فلان، هل الفعل تام ولا ناقص؟ تام. طيب، تقول يا أخي والله دخلت على فلان ولقيته زعلان وقام ينفخ علي وقام يسوي وقام لذلك حسان بن ثابت يقول على ما قام يشتمني لئيم. قام يعني يشتمه وهو واقف، إذن قام يعني ماذا؟
بدا، وهذه سمعتها كثيرا هنا. يقول قام يفعل كذا. قام ليس المراد بها الوقوف، وإنما المراد بها ماذا؟ الشروع. إذا قلت فلان أخذ القلم، طيب إذن هو تام. طيب أخذ يشرح الدرس، هذا شروع. جعل يشرح الدرس، شروع. شروع. لذلك هذه الأفعال التي تدل على ماذا؟ التي تدل على الشروع تكون ناقصة ليس باعتبار ألفاظها، وإنما باعتبار دلالتها على ماذا؟ دلالتها على الشروع. دلالتها على الشروع. أستفيد من هذه المعلومة شيء، وهو أن كاد تحتاج إلى اسم وخبر. لذلك فذبحوها وما كادوا يفعلون. الآن عندي ما نافية، وكاد فعل ناقص، والواو اسم كاد، وجملة يفعلون ماذا؟ خبرها، خبر كاد بهذا الشكل. لاحظوا معي، تحدثنا قبل قليل عن عدد يسير 13 فعلا، ونحن نتحدث الآن عندنا 6 و6 12 فعلا مربوطة بمعانيها. هذه قلنا أفعال ناقصة. 24 فعل أو 27 فعل من بين آلاف الأفعال قلنا هذه تحفظ وتعرف أنها ترد ناقصة، وما عداها فهو ماذا؟ وما عداها فهو تام. لذلك الجزء الذي يحفظ في العلوم الإسلامية هو جزء يسير، التركيز على القليل، وما عداه يترك. وما عداه يترك لعموم القاعدة. لعموم القاعدة. الأفعال التامة سنبدأ في قسمتها الآن، إلا أن القسمة هنا خلاص ما عاد تحتاج إلى حفظ إلا في نقطة واحدة، وإنما تحتاج الآن إلى فهم. الأفعال التامة. الأفعال التامة. الأفعال التامة قسمها العلماء قسمين. طبعا نحن نتحدث الآن بإذن الله تعالى عن مفاهيم فقط، عن مفاهيم. عن مفاهيم، خلاص الجزء اللي فيه الحفظ انتهى. نتحدث الآن عن مفاهيم، وهو الفعل التام. ولاحظوا معي هذه المعلومات تحتاجها فيما بعد عند التركيب إن شاء الله تعالى. إذا أتممنا الحديث عن تدقيق الاسم سينتهي جزء الحفظ، ونقف وقفة لإتقان هذه المرحلة، وهي مرحلة معرفة الكلمات، لأنه ما بقي عندنا شيء يحفظ أبدا بعد ذلك، أبدا في مرحلة التراكيب. ولكن أين سيكون الخلل في مرحلة التراكيب؟ حين أشرح وبعدين أقول لكم الفعل تام ولا ناقص، أجد بعضكم يقول تام وبعضكم يقول ناقص، يبدأ هنا الخلل. يبدأ الخلل. الآن عندنا الفعل التام قسمه العلماء الفعل التام إلى قسمين: فعل لازم وفعل متعدي. وفعل متعدي الآن أنا أتحدث عن مفاهيم، ما عاد في حفظ. الفعل اللازم هو فعل يفتقر في معناه إلى ماذا؟ إلى فاعل لا غير. لذلك هو لازم بمعنى أنه يكتفي بمرفوعه في الدلالة على معناه. لذلك حين آخذ الفعل نام وأسنده إلى أي اسم فأقول نام محمد، تم المعنى ولا ما تم؟ طيب تعالوا هنا إذا قلت كسر محمد، تم المعنى؟ ما تم. لذلك هو الفرق بين لازم ومتعدي. هذا الفعل يكتفي بمرفوعه في الدلالة على معناه، وهذا الفعل لا يكتفي بمرفوعه، وإنما المعنى يلجئك ويضطرك إلى تعديه إلى ماذا؟ إلى المفعول. لذلك لو قلت كسر محمد مباشرة ايش بتقول لي؟ وش كسر؟ تقول وش كسر؟ قلت كسر محمد تقول وش كسر؟ إذا لا زال المعنى بالنسبة إلى السامع لا زال المعنى ماذا؟ ناقصا، ما زال المعنى ناقصا. لذلك هذا هو الفرق بين المتعدي واللازم. طيب نضع قاعدة للتفريق بين اللازم والمتعدي. أي فعل تريد أن تعرف هل هو لازم ولا متعدي تضيف إليه ليش؟ الهاء. إن قبل الهاء فهو متعدي، وإن لم يقبل الهاء فهو ماذا؟ خلاص هذه قاعدة وانتهينا. الفرق بين اللازم والمتعدي أن هذا يقبل الهاء وذاك لا يقبل الهاء. خرجه. طيب ضرب
ضربه، علمه، نامه، جلسه، تجي جلسه ما تجي. لذلك هذا الفعل اللازم لا يقبل دخول الهاء، والفعل المتعدي يقبل دخول الهاء. هناك بعض العلماء ذكر ضابط آخر، وهو أنه قال الفعل المتعدي يمكن أن تصوغ منه مفعول تام. مفعول كسر صوغ منه مفعول مكسور. طيب خرج يقال مخروج ولا مخروج منه؟ مخروج منه. لذلك يقولون إن الفعل اللازم هذه ذكرها بعض العلماء صياغة المفعول وحده منه لا تكفي، وإنما يفتقر إلى جار ومجرور. لذلك جلس ما ينفع تقول مجلوس، ولكن يجوز أن تقول مجلوس عليه. فقالوا صياغة المفعول من الفعل اللازم تفتقر مع المفعول إلى جار ومجرور، في حين أن المفعول في الفعل التام تام لا يفتقر إلى ماذا؟ أقصد المتعدي المفعول في الفعل المتعدي تام لا يفتقر إلى جار ومجرور. والضابط الأول يعني مضطرد، وأحدهما يكفي. المهم في الأخير أن تعرف أن الفعل ينقسم إلى لازم وماذا؟ ومتعدي. طيب نعم، لا هو مضطرد، والأول مضطرد وقلت أحدهما يكفي، لكن الأول أسهل، يعني أن تضيف الهاء الأول أسهل يعني وأوضح، وإن كان عليه بعض القيود في قضية يعني بعض القضايا التفصيلية لا أريد أن أخوض فيها. طيب الفعل المتعدي وجد العلماء أن هذا التعدي اللي هو التجاوز يتجاوز ماذا؟ يتجاوز الفاعل من حيث المعنى، يتجاوز الفاعل ويحتاج إلى مفعول. لذلك شرح محمد، حفظ محمد، أفعال متعدية لا زال المعنى ناقص. طيب حفظ القرآن، حفظ محمد القرآن، صار الكلام الآن تام بتعديه لا مفعول. لكن وجدوا أن هناك فرق بين كسر وبين كسى وبين أخبر. ممتاز. خلونا نسند كل واحد من هذه الأفعال إلى فاعل، فنقول كسر محمد، وكسى محمد، وأخبر محمد. كلها واضح أنها متعدية تفتقر إلى مفعول. طيب كسر محمد الزجاج، تم المعنى ولا ما تم؟ إذن هذا الفعل يتعدى الفاعل إلى مفعول واحد. طيب كسى محمد ولده، اكتفى؟ بقي في شيء. كسى محمد ولده، بتقول ايش كسى؟ ثوبا. إذا لاحظوا معي أن المعنى هنا يحتاج إلى ماذا؟ يحتاج إلى مفعولين، هذا المفعول الأول وهذا المفعول الثاني. طيب السؤال الآن لماذا؟ شوفوا لماذا؟ لأن عندنا معنى كسى يحتاج إلى ماذا؟ حتى تتم هذه العملية، عملية كسى تحتاج إلى كاس، أليس كذلك؟ وهو الفاعل. وتحتاج إلى مكسو، كسى يكسو، خلاص. ويحتاج إلى مكسو به. عندنا محمد وعندنا الولد وعندنا الثوب. الفاعل هو محمد، وعندنا الولد والثوب كلاهما مفعول. لذلك كان المفعول الأول والمفعول الثاني، كان المفعول الأول والمفعول الثاني بهذا الشكل. طيب عندنا أخبر محمد، أخبر محمد أباه، إلى الآن ما أتى الخبر. أخبر محمد أباه المطر. أيوة لاحظ ما اكتملت. أخبر محمد أباه الباب، لكن حين أقول أخبر محمد أباه الباب مفتوحا،
أخبر محمد أباه المطر نازلا. إذن صارت كم مفعول؟ ثلاثة. طبعا يمكن أن أستغني عن المفعولين هذه فأقول أخبر محمد أباه أن المطر نازلا، هي أيضا أن المطر نازلا نابت عن كم؟ عن مفعولين، فصارت متعدي إلى كم فعل؟ إلى 3 مفاعيل، إلى 3 مفاعيل. لذلك قسموا الفعل المتعدي إلى ماذا؟ إلى متعد إلى مفعول، وإلى متعد إلى مفعولين، وإلى متعد إلى ماذا؟ إلى 3 مفاعيل. بالنسبة للمتعدي إلى 3 مفاعيل هذا قليل جدا، قليل جدا، وينحصر في أعلم وأرى وما في معناهما. أعلم مثل أخبر، أنبأ، خبر، الأفعال مكتوبة عندكم وهي محصورة جدا. بالنسبة إلى المتعدي لواحد ما عندنا فيه إشكال. بالنسبة إلى المتعدي إلى 2 لاحظوا معي الفرق بين هذا المثال حين أقول كسى محمد الفقير ثوبا. طبعا كيف وجدت هذه القواعد النحوية؟ عن طريق الاستقراء، يستقرون ويجمعون الأشياء المتناظرة مع بعضها. لما جمعوا الأفعال المتعدية إلى 2 وجدوا أن الله تعالى يقول اتخذ، واتخذ الله إبراهيم، تم المعنى. طيب خليلا. إذن من خلال تحليل هذا التركيب أضافوا الفعل اتخذ إلى ماذا؟ إلى المتعدي إلى مفعولين. ثم تأملوا الفرق بين كسى واتخذ، الفرق بين كسى واتخذ، فوجدوا أن المفعولين هنا بينهما وبين المفعولين هنا فرق. لاحظ، كسى محمد الفقير ثوبا فعل وفاعل ومفعول أول ومفعول ثاني. اتخذ الله إبراهيم خليلا فعل وفاعل ومفعول أول ومفعول ثاني. قالوا طيب لو نزعنا المفعولين هنا جانبا، من هو الخليل ومن هو إبراهيم؟ طيب هل الفقير هو الثوب أو الثوب هو الفقير؟ قالوا معناتها الأفعال المتعدية إلى مفعولين يمكن قسمتها إلى قسمين. القسم الأول الأفعال التي أصل مفعولها الأول ومفعولها الثاني أصلها مبتدأ وخبر، يعني ممكن تحولها إلى مبتدأ وخبر، فتقول إبراهيم خليل، لكن ما ينفع تقول الفقير ثوب، فقسموها إلى قسمين. قالوا عندنا أفعال أصل مفعولها الأول والثاني مبتدأ وخبر. إذا قلت ظننت محمدا مجتهدا، ممكن محمدا مجتهدا هذه يفصلها في جملة مكونة مبتدأ وخبر؟ يمكن محمد مجتهد. إذن هذه أصل مفعوليها المبتدأ والخبر. لكن حين أقول أعطى محمد الفقير درهما، هل الفقير درهم يمكن أن تستقل؟ لا يمكن. لذلك قسموا المتعدي إلى مفعولين إلى قسمين، وهذه أساسا معرفتها لا تحتاج إلى حفظ، لأنك تأخذ المفعولين وتشوف هل بينهما تطابق معنوي يمكن فصلهما في جملة مستقلة أو لا. إن كان يمكن فصلهما في جملة مستقلة فهي من باب ظن وماذا وأخواتها، فهي يعني استقلال ظن وأخواتها هي من باب فقط إكمال التقسيم. ولا هذه متعدية إلى مفعولين والإعراب واحد، فعل وفاعل مفعول أول مفعول ثاني، وهنا فعل وفاعل مفعول أول مفعول ثاني، إلا أن باب ظن وأخواتها بما تختلف عن بقية المتعدي إلى مفعولين أن مفعولها الأول ومفعولها الثاني شيء واحد، يعني يمكن فصلهما في مبتدأ وخبر. خلونا نقف ونتأمل ظن وأخواتها لأن فيه إشكال. لو سألتكم الآن ظن تدل على الشك ولا على اليقين؟ وهذه مشكلة. الذين يظنون أنهم ملاقوا ربهم، يعني المؤمنين الآن شاكين ما يدرونهم بيلاقونه. لذلك عندنا مشكلة أننا نحكم على اللغة
بأعرافنا، أعرافنا التي تتكون من خلال المجتمع وكذا، ولا نأخذها بناء على أصلها. لذلك ظن وأخواتها الحديث عنها مهم من هذا الجانب. أما من حيث الإعراب خلاص ظن وأخواتها شيء أفعال تامة متعدية إلى مفعولين، وإعرابها فعل وفاعل ومفعول أول ومفعول ثاني خلاص. لكن نجلس قليلا للحديث عن المعاني. طبعا للأسف الشديد أن هذا الباب يدرس في الجامعات بعبارة القدامى، وعبارة القدامى مشكلة في هذا الباب. يقول لك هذا الباب منه ما يدل على اليقين ومنه ما يدل على الرجحان. الرجحان هذه يدرسها الطالب ويحفظها ويكتبها ويتخرج وما هو فاهم المراد بها. لذلك أنا استحدثت لكم بعض المصطلحات من باب فهمها، لأن هذه مسألة مهمة جدا. خلونا ننظر في ظن أخواتها وبها نختم إن شاء الله تعالى. شوفوا ظن أخواتها، طبعا ما خصوصية ظن أخواتها؟ هل لها خصوصية من حيث الإعراب؟ هل تختلف عن المتعدي إلى مفعولين في أي شيء؟ لا، ولكن المفعول الأول والمفعول الثاني فيها أصلهما مبتدأ والخبر. الأهم من هذا في الحديث عن ظن أخواتها والحديث عن معانيها، عن دلالاتها. فنقول ظن أخواتها تنقسم إلى قسمين: أفعال تدل على اليقين، اليقين القاطع، أو غلبة الظن. غلبة الظن هذا هو اللي يسمونه في كتب النحاة ماذا؟ الرجحان هو غلبة الظن. وأفعال تدل على التصير وهو التحول المتعدي. لأن لاحظوا معي عندنا أفعال تصير في كان وأخواتها. صار محمد مجتهدا، هذا صار. لكن حين أقول جعل محمد الفاكهة عصيرا فهو ليس صار وإنما صير. صير. فإذا قلت جعل فلان الفاكهة عصيرا فعندنا جعل فعل وفلان فاعل، والفاكهة مفعول أول، عصيرا مفعول ثاني. لاحظوا معي أفعال التصير واضحة. جعلناه هباء. لو طلبت منكم الآن في جعلناه هباء تحديد الفعل والفاعل والمفعول الأول والمفعول الثاني، يلا. الفعل جعل، الفاعل هنا تعبير عن الفاعل، المفعول الأول الهاء اللي هو يعود على ماذا؟ قدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه، يعني جعلنا هذا العمل جعلناه ماذا؟ إذن هباء هذه مفعول ثاني. طبعا يعني ماذا فعلنا نحن الآن؟ حددنا وظيفة العنصر. أقول لك إيش وظيفة الهاء؟ تقول لي مفعول أول. هباء إيش المشكلة في رابعة ابتدائي؟ منصوب على فراغ وعلامة نصبه فراغ، الظاهرة فراغ على فراغ، أساس يكتب آخره. وهذه مسألة التحرير، هذه مسألة شكلية، تحرير الإعراب، أنك تعبر مرفوع وعلامة رفع، هذه مسألة متأخرة جدا. المهم الأهم الفرض، هذه سنة نافلة. الفرض هو تحديد الوظيفة. تقول لي الهاء مفعول به أول، هباء مفعول به ثاني. الحديث عن تحريره وعلى آخره هذه بعدين، مسألة شكلية تأتي فيما بعد. طيب، رد لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا. نبغى الفعل والفاعل والمفعول الأول والثاني. الفعل يرد، ممتاز. وين الفاعل؟ الواو اللي هم أهل الكتاب، أهل الكتاب، ممتاز. وين المفعول الأول؟ كم اللي هي تدل على من؟ المؤمنين، الخطاب لهم. طيب يردونكم ماذا؟ كفارا. لاحظوا الآن أنكم تتعاملون الآن مع المعاني. في العادة الطالب خلاص المفعول الثاني شو؟ من لأن في ذهنه خلاص فعل فاعل مفعول أول مفعول ثاني، والمعنى هذا لا يردونكم كفارا من بعد إيمانكم. لذلك لاحظوا أن القرآن الكريم بعلمكم إن شاء الله عند التركيب، عند دراستنا للتركيب، أن تعيد ترتيب التركيب في ذهنك. لذلك إعادة ترتيب الآية ولا تبديل على كلام الله تعالى في ذهنك. لو يردونكم كفارا من بعد إيمانكم، هذا هو أصل التركيب الأصلي. طيب، تركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض. وين الفعل والفاعل؟ المفعول الأول بعضهم، تركنا بعضهم، ممتاز. وين المفعول الثاني؟
ممتاز، جملة يموج. إذن أصلها تركنا بعضهم مائجا في بعض، هذا أصلها كما سيأتي إن شاء الله تعالى عند دراستنا للتركيب. اتخذ وصير واضح. تعالوا معي إلى أفعال اليقين وغلبة الظن. عندنا أفعال لا يعبر بها إلا على اليقين، عن اليقين، وأفعال لا يعبر بها إلا عن غلبة الظن، بمعنى أنها لا يفهم منها اليقين. خلونا نشوف ما يدل على اليقين. وجد، إنا وجدنا آباءنا خلاص على أمة. بالنسبة لهم وجد هذه، أفهم من وجد هذه أن بالنسبة لهم هذا الكلام ماذا؟ يقين خلاص. هل يمكن أن تعبر بوجد عن غلبة الظن؟ لا يجوز. عند العربي القح، العربي اللي يكتب كلامه بناء على لغة العرب، وجد ما تعبر بها إلا عن الأمور ماذا؟ اليقينية. طيب، ألفا في وجد، لو قلت يعني أني تتبعت أمر فلان فوجدته مخطئا، إذا كان هدفك هنا أنه غلب على ظني أنه مخطئ، وقلنا يعني خلاص متأكد 100% خلاص ما عاد في كلام، تقول لا باقي ممكن، لا ما ينفع تقول لا باقي، ما دام قلت وجدته إذن أنت وصلت إلى مرحلة ماذا؟ اليقين. ترفع الأذان يا شيخ؟ طيب ارفع الأذان ونكمل إن شاء الله. أوجز الكلام سريعا حتى ما أعطل الإخوان الأئمة في المساجد الأخرى. ما يدل على غلبة الظن، شوفوا الفعل جعل، وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا. فهمنا من جعل هذه، هل هذا بالنسبة لهم يقين؟ هنا سبيل أساسا للتيقن من ذلك، وإنما غلب على ظنهم أن الملائكة ماذا؟ بنات الله، إناثا. طيب لاحظوا الخلل الذي يقع هنا. تقول يا أخي والله أنا أعدك بمنزلة الأخ الشقيق، هذا يعني والله يغلب على ظني، يغلب على ظني. لكن إذا تبغى تعبر عن أنك متيقن من ذلك، تقول والله يا أخي أنا
يعني عاشرتك وزاملتك من 10 سنوات فوجدتك أخا شقيقا، خلاص يعني هذا بالنسبة لك. أيوة. لكن إذا قلت يا أخي هب أني أخطأت، يا أخي هب أني أخطأت، يعني ليغلب على ظنك أني أخطأت، هذا هو المراد. لاحظوا معي الفعل زعم، وهذه يقع فيها كثير من طلبة الدراسات العليا، وأنا أحثهم على ألا يحكموا على كلام سيبويه بمعرفتهم اللي صنعها السياق اللغوي الذي هم فيه. سيبويه يقول وزعم الخليل، فيقولون اتهم الخليل بماذا؟ بالكذب، يعني زعم من راسه. لا، سيبويه يتكلم بلغة العرب، هو يقصد زعم الخليل يعني غلب على ظنه، بمعنى أني يوم راجعت شيخي الخليل ترى ما وجدت المسألة بالنسبة له قطعية يقينية، وإنما هو غلب على ظنه. لذلك الزعم في كتب العلماء هم أصحاب دقة في كلامهم، يقصد أن ترى هذا الكلام ما هو بيقين بالنسبة لك أنت يا طالب العلم، هذا الكلام غلبة ظن من الشيخ. حين يقال وزعم أبو حنيفة، ما هو زعم يعني كذا، واضح؟ ممتاز. طيب، بالنسبة للجزء الباقي وهو المهم جدا، ما يحتمل المعنيين والسياق يفصل، يعني ممكن يكون لليقين ويمكن غلبة ظن، ولكن السياق يفصل. لذلك في حديث الله سبحانه وتعالى عن المؤمنين الذين يظنون أنهم ملاقوا ربهم، يعني يتيقنون، عقيدة راسخة. انظروا في قول الله تعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم فاعلم أنه لا إله إلا الله، هذا على سبيل اليقين أم غلبة الظن؟ طيب، حين تحدث عن المؤمنات المهاجرات وامتحانهن، قال فإن علمتموهن مؤمنات، أيوة، يعني إذا غلب أنتم سويتوا لهم امتحان فغلب على ظنكم أنهن مؤمنات. لذلك علم، لاحظوا وردت في سياق بمعنى العلم اليقيني القطعي، وفي سياق بمعنى غلبة الظن. ظن مثلها قد يعبر بها عن اليقين وقد يعبر بها عن غلبة الظن، والسياق يفصل. ونقف عند هذا الحد، والأسبوع القادم إن شاء الله تعالى سننهي الحديث عن الأفعال. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد. بس نسمح للإخوان أئمة المساجد بالانصراف، واللي يبغى يظل ويسأل يتفضل. في آخر 3 مفاعيل نقول أخبر محمد أباه الخبر. أيوة، الخبر هذا هو يعني قضية حذف مفعول ثالث، ممكن، أو نيابة مفعول عن مفعولين ممكن. فإذا قلنا أخبر محمد أباه الخبر، فأنت أجملت الخبر هذا. قد يكون الخبر الكهرباء انقطعت، صح؟ إذن أنت عبرت بالخبر هذا عن شيء آخر. إذن أصل هذه العبارة أخبر محمد أباه الكهرباء مقطوعة، أنت شلت الكهرباء مقطوعة هذه وقلت الخبر هذه تعبير عن ماذا؟ تعبير عن شيء معهود بيني وبينك، لأنك حين تقول لي والله علم بالخبر، إذا أنا ماني عارف الخبر إيش بقول لك؟ بقول وش هو؟ لذلك أنت في الحقيقة جعلت كلمة الخبر هذه تعبير عن مفعولين في حقه. هذه ما هي مشكلة. الحديث عن الفروع عند التراكيب سنتحدث عنها. نحن نتحدث الآن عن الأنماط الأصلية. الأنماط الأصلية أن أصل التركيب فعل، فاعل، مفعول أول، مفعول ثاني، مفعول ثالث. عند حديثنا إن شاء الله تعالى عن التراكيب سيكون لنا حديث مختلف عما درستموه في النحو. سنتحدث بإذن الله تعالى عن أنماط الجمل، نمط أصلي وأنماط فرعية بإذن الله تعالى. عندنا نبغى ناخذ مرور سريع على كلمة ألف وتعلم وجراء وحاجة. نعم، بالنسبة لألف وتعلم بمعنى اعلم ودرى، هي بمعنى وجد، وألف استخدمت في القرآن الكريم. أيوه، ألف يا سيدها لدى الباب اليقين. نسيت الآية الأخرى. على كل حال ألف بمعنى وجد اليقينية. ألفوا آباءهم، نعمه ألفوا آباءهم ضالين. لذلك لو أردت الآن يعني ألفوا آباءهم ضالين، لو أردت أن تعربها، الفعل وين هو؟ ألف، وين الفاعل؟
المفعول الأول والمفعول الثاني خلاص ضالين. بالنسبة لحجا، شوف لا زالوا في نجد إلى الآن يستخدمون حجا، والحجا هي ماذا؟ العقول. لذلك حجا تقول حجا فلانا كاذبا، يعني غلب على ظنه أنه ماذا؟ أنه كاذب أجلكم الله. بالنسبة لتعلم بمعنى اعلم، فأنا لو قلت لك اعلم أن الله رحيم واضحة، لكن إذا قلت لك تعلم الله رحيما، تعلم أنت الله رحيما، بمعنى استيقن أن الله ماذا؟ رحيم. بالنسبة لي درى، تقول دريت فلانا كريما، من الدراية. لذلك لاحظ هنا يقولون علم الدراية وعلم الرواية. الدراية تقول دريت فلانا كريما، صارت متعدية إلى ماذا؟ إلى مفعولين. في أسئلة أخرى أخوان تفضل. إيش؟ بالنسبة للفعل المتعدي نعم. هل يصح أن أقول أن المطر؟ أيوه، لذلك قلت إذا قلت أن المطر نازل فأن واسمها وخبرها هي نابت عن ماذا؟ عن كم مفعول من مفعولاتها؟ عن اثنين، نابت عن اثنين. تقول أخبر محمد أباه أن المطر نازلا، لو حذفت أن أخبر محمد أباه المطر نازلا، فإذا قلت أن المطر نازل فتصبح أن واسمها وخبرها نائبة عن كم مفعول؟ عن مفعولين، فمتعدية إلى ثلاثة، سواء بشكل مباشر أو عن طريق النيابة. وهو نعم يصح إثباتها. وهو ماذا يعبر العلماء عن هذه النيابة؟ يقولون وسدت أن واسمها وخبرها سدت مسد مفعولين. ويصح إثباتها نعم، وسنتحدث هذا عند حديثنا عن مسألة التركيب، لأني لا أريد أن أتجاوز المرحلة. هدفي الآن هو الجواب على الأسئلة الأربعة مع كل فعل بإذن الله. في أسئلة أخرى؟ تفضل. نعم، الفعل خلولقة طبعا هو من الأفعال المهجورة الآن، لكن من خلال التراكيب التي استخدم فيها في أشعار العرب وجدوا أنه يحل محل عسى بس، لذلك جعلوه ماذا؟ للرجاء. فاستخدامه في الأصل العرب، طبعا الآن بيني وبينه وبينك وبينه جفوة، ما فيه ألف استخدام هذا الفعل، فتستغرب يا خلولق. لكن من خلال كلام العرب وجدنا أنه يمكن أن يرفع ويوضع مكانه عسى، فأقول خلولق المطر أن ينزل، يعني عسى المطر أن ينزل. لذلك جعلها العلماء من أفعال الرجاء. يعني الشيخ علي القرني ينحو هذا المنحى، وهو إحياء الكلمات الغريبة الموات، يعني من باب إشاعتها في المجتمع. هذا لا بأس به يعني في محاضرة عامة، لكن استخدامها في مثل خطبة الجمعة فمن حق المصلي يوم الجمعة أن يفهم الخطبة. العامي البالغ يعني البالغ أقصى درجة العامية لابد أن يفهم. لذلك هناك فرق بين خطبة الجمعة وبين درس لطلبة العلم. فمثل خطبة الجمعة لا ينبغي أن يستعمل، لأن من حق المصلين أن يفهم الموعظة وكذا. لكن في درس علمي كما يفعل الشيخ علي لا بأس. يعني حين عقد محاضرته الأخيرة المندلي يعني الناس كلهم يسألون ما هو المندلي هذا، وأنا على الحقيقة كنت أجهلها. أنا ما أدري إيش معنى المندلي، فلما سمعتها رحت بحثت ووجدت نوع من يعني يعبر به عن الطيب المعتق، العود المعتق كذا. لذلك لا بأس من هذا طلبة العلم. أنا أعترف أنه أفادني بهذا وما كنت أعرف هذه الكلمة، فبحثت عنها وجدت المعنى. في أسئلة أخرى يا إخوان؟ تفضل. صيرة لما نجعل الأفعال التي أصلها مبتدأ وخبر. نعم، أنا أقول لك شوف، إذا قلت صير محمد الماء ثلجا، فيقولون إن إذا قلت الماء ثلج فإن هناك يعني في هذه الحالة الماء هو الثلج والثلج هو الماء، فالماء مع التحول يصبح ثلجا، والثلج طبعا هذا الذي فكرت فيه الحقيقة لست أول من فكر فيه،
وإنما فكر فيه قبلك إمام من الأئمة الكبار وهو الإمام السهيلي صاحب الروض الأنف، فقد اعترض على هذه القسمة ورأى أن المتعدي إلى مفعولين لا ينبغي أن يقسم إلى مفعولين أصلهما المبتدأ والخبر ومفعولين ليس أصلهما المبتدأ والخبر، واعترض الاعتراض نفسه، بل إنه أتى بمثال الاعتراض فيه أوجه. قال إذا قلت ظننت زيدا عمرا، ظننت زيدا عمرا يعني وهو جاي من بعيد، هو اللي جاي زيد بس أنا كنت أظنه عمرو، قال كيف نقول زيد عمرو؟ وفتح مسألة للرد عليه طويلة جدا. لذلك أنا احترزت في بداية كلامي وقلت هذه القسمة لا تهمنا كثيرا، وإنما الذي يهمنا هو الحديث عن المعاني، التعبير بها عن اليقين والتعبير بها عن الدلالة. فهذا الاعتراض وجيه، لأنه لا يمكن تأويل الماء ثلج أو زيد عمرو إلا أيضا بتأويل آخر للتأويل، فتقول الماء ثلج باعتبار ما سيكون، والثلج ماء باعتبار ما كان، ولا داعي للدخول في هذا الجدل، لأن المسألة في الأخير فعل وفاعل، مفعول أول مفعول ثاني، ولكن المهم في باب ظن وخاطئ. ولذلك فصلتها، هو الحديث عن هل يعبر بها عن اليقين وغلبة الظن، لأن هذه مسألة مهمة. عادل كان صير الماء الثلج أو العكس، أنه ممكن يأخذ الثلج وما يعرف. ممتاز، ويحدث الإشكال نفسه. فإذا قلت الآن الثلج ماء، إذا الثلج ماء باعتبار ما كان أو باعتبار ما يكون بعد الذوبان، وتدخل في مسألة يعني جدلية لا داعي لها، لا تؤثر في المعلومة. في أسئلة أخرى؟ صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا.